السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنعمل الكيكة العادية بس بفكرة حلوة قوي وبسيطة هتنقلها في حتة تانية خالص. هتخلي طعمها وشكلها حاجة مختلفة تماما. كيكة هشة جدا وطرية لونها فاتح، وعليها كده طبقة مقرمشة من الكراميل والسوداني. طعمها حلو جدا، لو جربتيها مش هتعمليها بعد كده غير بالطريقة دي. يلا مع بعض نشوف عملناها ازاي، وهسيب لكم المقادير مكتوبة في صندوق الوصف. اول حاجه جهزت الصينيه، جبت صينيه مقاس 24، دهنتها دهنه كويسه جدا بالزيت علشان الكيكه دي خدي بالك لو ما دهنتيهاش كويس ممكن تلزق معاكي في الصينيه. حطيت الصينيه على جنب، جبت طاسه تانية حطيت فيها كوبايه من السكر. بعد كده حطيتها على النار واستنيت لحد ما السكر بدأ ان هو يسيح. وبعد كده بدأت ان انا اقلبه، ما بقلبش فيه خالص غير لما الاقيه بدأ ان هو يلون من على الحروف وبدأ السكر يسيح. بعد كده ببدأ ان انا اقلبه، هقلبه لحد ما السكر كله يدوب. ويبقى معايا كده بالشكل ده. دلوقتي بقى هضيف عليه نص كوباية من المية. اول ما احط المية طبعا الكراميل هيرجع يمسك تاني، وبعد كده هسيبه على النار وافضل اقلب فيه لحد ما يرجع تاني يفك معايا. حطيت عليه كمان رشة بسيطة قوي من الملح. اخدته بقى وفضيته في الصينية اللي انا كنت دهناها كويس بالزيت. طبق صغير حطيت فيه 3 معالق كبار من جوز الهند و3 معالق كبار من السوداني المجروش. قلبتهم مع بعض. وبعدين وزعتهم فوق طبقة الكراميل اللي انا حطيتها في الصينية. هسيب الصينية على جنب، ودلوقتي هبدأ ان انا اعمل الكيكة. حطيت 4 بيضات بدرجة حرارة المطبخ، عليهم نص معلقة صغيرة من الفانيليا ومعلقة كبيرة من الخل. ضربت البيض شوية لحد ما لونه بدأ يفتح. ممكن تعملي الوصفة دي في الخلاط من غير مضرب كهربائي خالص. يعني بضرب فيه تقريبا حوالي دقيقتين مش كتير. بعد كده بضيف عليه كوباية من السكر وبرجع بكمل ضرب تاني. بعد كده بضيف نص كوباية من الزيت ومعلقة كبيرة من السمنة، معلقة كبيرة مش مليانة قوي. ممكن تحطي زيت بس وتستغني عن السمنة، بس السمنة بتدي الكيكة طعم دسم كده وبتخلي طعمها حلو قوي. بحط كمان عليهم كوباية من اللبن، وبرجع برضو بضرب المكونات مع بعض تاني دقيقة بس كده لحد ما ادخل اللبن والزيت والسمنة في المكونات اللي قبل كده. بعد كده بشيل المضرب خالص وبحط المكونات الجافة. عبارة عن كوبايتين ونص من الدقيق وباكو من البيكنج باودر. بقلب بقى بعد كده بمضرب يدوي كويس قوي لحد ما اخلط الدقيق بالمكونات اللي قبل كده، واتاكد ان مفيش اي كتل موجوده من الدقيق. في الوقت ده انا كنت مشغله الفرن على درجه حراره 180 عشان ضروري الكيكه تدخل الفرن ويكون سخن كويس من قبلها. ده كده القوام المظبوط. نزلت بقى الكيكه اللي انا عملتها على خليط الكراميل والسوداني وجوز الهند، وبدخلها الفرن على الرف اللي في النص
تقعد تقريبا من ساعة الا ربع ساعة. بعد ساعة الا ربع افتحي عليها واختبريها بخلة، لو استوت تمام. لو لسه محتاجة كمان وقت سيبيها، يعني زي ما قلت لكم من ساعة الا ربع لساعة. وطبعا علشان احنا حاطين كراميل في الصينية من تحت فمش عايزينه يتحرق، فبنسوي الكيكة دي على حمام مائي. جبت صينية اكبر، مليت تقريبا ربعها مية وحطيت فيها معلقة من الخل. معلقة الخل دي بس علشان تخلي الصينية الألمونيوم اللي انا حاطة فيها المية ما تغمقش، مش اكتر من كده. بعد ساعة تقريبا خرجت من الفرن. طبعا مهم قوي ان انا اقلبها وهي سخنة علشان هي فيها كراميل. لو استنيت عليه يبرد هيجمد وهيمسك في الصينية، وهيبقى صعب ان انا اقلبها او ممكن تتفرفت معاكي. اول ما تخرج من الفرن وهي لسه سخنة جدا بتقلبيها على طول. بعد كده سبتها تهدى شوية، وبدأت بقى ان انا اقطعها. شايفين قد ايه هشة وطرية، حلوة جدا جدا. متأكدة ان كنتوا لو جربتوها هتعجبكم قوي. هي نفس الكيكة اليومية التقليدية اللي احنا متعودين عليها، بس اضفنا لها فكرة كده جديدة وبسيطة، غيرت من طعمها ومن شكلها. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، واستنوني الفيديو اللي جاي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.